في فيديو النهاردة هنلخص واحد من أجمد مسلسلات الغموض والخيال العلمي واللي اسمه 12 مانكيز. مسلسل مختلف شوية بيتكلم عن دمار مستقبل البشر، واللي كالعادة بيكون البشر نفسهم هم السبب في دماره، لكن بيظهر برضه مجموعة من الأشخاص بيحاولوا يرجعوا العالم زي ما كان، بس الموضوع ما بيبقاش سهل أبدا وبتقابلهم مشاكل كتير جدا. بيبدأ المسلسل مع بطلنا كول وصاحبه رمزي سنة 2043، وبيسأل بطلنا نفسه إذا كان في زرار يقدر يضغطه علشان يرجع لحياته قبل ما تتدمر، هل هيضغط الزرار ده ويحاول يصلح حياته ولا لا؟ وفعلا الفرصة بتيجي لبطلنا وبيضغط على الزرار وبيرجع بالزمن لسنة 2013. وقتها بنشوفه في عربية دكتورة اسمها كاسي، واللي بتفكره بيخطفها وبتطلب من خطيبها أرون يبلغ الشرطة، لكن كول بيقول لها إنه مش هيأذيها، وبيطلب منها تشغل العربية وتمشي من المكان ده حالا. وبتستغرب كاسي لأن كول بيكون عارف عنها كل حاجة، حرفيا عارف كل حاجة عنها، اتولدت امتى وفين وايه مجال دراستها بالظبط، لا وعارف كمان انها تبقى دكتورة بعد سنتين في مركز مكافحة الامراض. وبتستغرب اكتر لما بيفضل يسألها اذا كانت تعرف شخص اسمه ليلاند فروست، ولانها ما تعرفش مين الشخص ده كول بيتعصب جدا وبيقول لها تفتكر كويس لانه لازم يلاقيه بسرعة. ولما بيلاحظ كل ان الشرطة بتقرب منهم بينزلوا من العربية وبيدخلوا المكان جنبهم. هناك بيتكلم مع نفسه وبيقول انهم اكيد غلطوا وبعتوه قبل ميعاده. كل ده وكاسي مش فاهمة اي حاجة من اللي بيقولها. الصدمة الاكبر ليها لما بيقول لها انه جاي من المستقبل، بالتحديد سنة 2043 بعد ما الكارثة حصلت، وبيعرفها كول ان بعد 4 سنين من دلوقتي في وباء هينتشر وبسببه هيموت 7 مليار شخص من جميع انحاء العالم. ومن تحقيقاتهم عرفوا ان الشخص المسؤول عن نشر الفيروس ده اسمه ليلاند فروست، لكن برضه كاسي ما بتقتنعش بكلامه وبتفكره مجنون او مش في وعيه، لحد ما كول بيوريها ساعة شبه ساعتها بالظبط، وبيقول لها انها ساعتها اصلا واخدها منها من المستقبل، وعلشان يثبت لها كلامه بيخدش الساعة بتاعتها. ساعتها بيحصل حاجة غريبة في المكان، والساعة اللي معاه بيظهر عليها نفس الخدش برضه، فبيفهمها كول وبيقول لها ان المستقبل دايما ماشي ورا الماضي، بمعنى ان اي حدث بيحصل في الماضي على طول بيأثر في المستقبل. وقبل ما يقول لها اي حاجة تانية بتوصل الشرطة للمكان، فبياخدها معاه وبيحاول يهرب قبل ما يقبضوا عليه، بس المشكلة انه بيلاقي نفسه اتحاصر تماما، وللأسف بيقدر واحد من الشرطة انه يضربه بالنار ويصيبه برصاصة. في اللحظة دي بيقول لها كول انها ضروري تصدقه وتسمع كلامه، وبيديها عنوان مكان وبيطلب منها تقابله فيه بعد سنتين من دلوقت. ومرة واحدة بيختفي بشكل غريب من قدامها. طبعا بعد اللي كاسي شافته ده بتصدقه، وزي ما طلب منها بتروح بعد سنتين لنفس المكان اللي قال لها عليه، يعني حاليا هي في سنة 2015، لكن بيعدي عليها كام يوم في المكان من غير ما كل يظهر، علشان كده بتشك في نفسها وبتقرر انها تمشي. في نفس اللحظة بتتفاجئ بكل داخل للفندق مصاب، فبتاخده معاها الأوضة بسرعة علشان تعالجه. وبيطلع ان كول بعد ما اختفى قدامها سنة 2013 اتنقل لسنة 2015، والرصاصة اللي في جسمه دي هي نفس الرصاصة اللي اتصاب بيها لما كان معاها. ولأن الإصابة خطيرة كول بيغمى عليه وهي بتعالجه، وخلال ما هو مغمى عليه بيفتكر شوية ذكريات وصلته لهنا، ذكريات ليه وهو في زنزانة مقبوض عليه، وبيكون قدامه واحدة اسمها جونز بتتكلم معاه وبتعرض عليه اتفاق، ولأنه عاوز يخرج من حبسه بيضطر انه يوافق. ساعتها بيبدأوا يحقنوه بمواد غريبة ويعرفوه مهمته، واللي بتكون انه يرجع للماضي علشان يغيره وينقذ المستقبل. وبيفوق كول بعد ما قدرت كاسي انها تعالجه وتخرج الرصاصة، بس بيتصدم لما بيعرف منها انه كان مغمى عليه لمدة 3 ايام، وبيفضل يقول لها ان مفيش وقت ولازم يتحركوا حالا، لكن كاسي بتوقفه وبتطلب منه يشرح لها كل حاجة الاول، لانه لما ظهر لها من سنتين دمر لها حياتها تماما والكل افتكرها مجنونة، علشان كده بعدت عن اي حد واي حاجة بتعملها حتى شغلها. فبيتعاطف كل معاها وبيقرر يشرح لها اللي حصل، وبيعرفها ان الكارثة بدأت سنة 2017، وباء خطير جدا انتشر وقتها وقتل 7 مليار شخص، حرفيا البشرية اتدمرت وكانت على وشك الانقراض. بس لحسن الحظ ان بعض البشر كان عندهم مناعة، وفي يوم من الايام مجموعة من العلماء اتجمعوا وقدروا مع بعض انهم يبنوا آلة زمنية، وهدفهم الوحيد وقتها كان هو انهم يرجعوا للماضي
الماضي ويمنعوا انتشار المرض بحيث يتغير المستقبل وما يوصلش للمرحلة اللي هو فيها. وبتتصدم اكتر لما بيقول لها انهم لقوها سايبه رساله قبل ما تموت في مركز مكافحه الامراض، وفي الرساله دي كانت بتقول ان السبب في الوباء هو شخص اسمه ليلاند فروست. الاغرب من كل ده انها قالت اسم كول في الرساله، يعني هي اللي اختارته اصلا بنفسها علشان ينفذ المهمه. والتاني مره بيسالها كول اذا كانت قدرت تعرف مين هو ليلاند فروست، فبتاخده كاسي معاها لواحد صاحبها اسمه جيريمي، وبتعرفه ان هي وجيريمي كانوا بيبحثوا عن اي حد اسمه ليلاند طول السنين اللي فاتت، وبالصدفه لقوا واحد منهم ليه علاقه بالهندسه الحيويه. ولما حققوا اكتر في الموضوع عرفوا ان هو ليلاند فروست اللي بيدوروا عليه، وعرفوا كمان انه يبقى المدير التنفيذي لشركه اسمها ماركريدج، شركه اغلب شغلها غير شرعي ولصالح برامج عسكريه. طبعا كل اول ما بيعرف كده بيقول انهم لازم يخلصوا منه في اسرع وقت ممكن، فبيعرفهم جيريمي ان ليلاند ده هيبقى موجود في حفله النهارده، وبيقول كمان ان ارون بحكم منصبه هيبقى موجود في نفس الحفله. ارون ده يبقى الشخص اللي كان خاطب كاسي وثبته بعد اللي حصل، لانه برضه ما كانش مصدق كلامها وفكرها مجنونه. فبيركبوا العربيه وبيتجهوا لهناك هما الاتنين، وفي الطريق بتساله كاسي ازاي هيعرف ان مهمته نجحت والمستقبل اتغير. فبيقول لها كول انه اول ما يقتل الشخص اللي اسمه ليلاند ده المفروض يختفي، لان ساعتها المستقبل هيكون اتغير تماما، وممكن هو حتى ما يكونش موجود في المستقبل الجديد، او هيكون موجود عادي بس هيبقى ليه حياة مختلفة ومش فاكر اي حاجة عن اللي حصل. وبعد كام ساعة في نفس الليلة بيوصلوا للحفلة اللي جيريمي قال لهم عليها، وزي ما خططوا ارون بيشوفهم وبيساعدهم على الدخول، وعلى طول بينفصلوا هما الاتنين وبيبدأوا يدوروا على الشخص اللي اسمه ليلاند فروست، لحد ما بالصدفة بتقابلوا كاسي وبتسمعه وهو بيتكلم عن شغله، واللي بيكون برضه عن الفيروسات وابحاث شركته الحيوية، وبيبقى معاه دكتور من اذكى الدكاترة في الشركة اسمه اوليفر. طبعا كل اول ما بيشوفه بيجهز مسدسه وبيكون على وشك انه يقتله، لكن كاسي بتتوتر في اخر لحظة وبتحاول انها توقفه. ساعتها امن ليلاند بيستغلوا الفرصة وبيقدروا انهم يتغلبوا عليه، وبما انه داخل مع كاسي للحفلة بيسلموهم هما الاتنين للشرطة. وفي عربية الشرطة كل بيلوم كاسي انها حاولت توقفه، وبيقول لها ان هي وكل اللي في الحفلة و7 مليار شخص هيموتوا، وكل ده بسبب ليلاند اللي هي منعته انه يقتله. الصدمة ان عربية الشرطة بتقف بيهم في نص الطريق، والظابط اللي معاهم بيسلمهم هما الاتنين لامن الشخص اللي اسمه ليلاند فروست، واللي بياخدوهم لشركة ماركريدج علشان يحققوا معاهم. وبيطلع ان ليلاند عارف بقصة كاسي لما اتخطفت من سنتين، وعارف كمان ان لما اتحقق معاها قالت ان اللي خطفها شخص من المستقبل. وبيرمي الامن كله كاسي في مكان لحد ما يشوفوا هيتصرفوا معاهم ازاي. هناك كل بيطلب من كاسي تديله ساعتها بسرعة، وشوية وبيدخل يتكلم معاهم الشخص اللي اسمه ليلاند بنفسه. الصدمة انه بيقول له كول انه فاكر انه قابله سنة 1987، وبيقول له انه اول ما شافه فكر انهم شخصين شبه بعض، لان مستحيل شخص يفضل بنفس شكله السنين دي كلها. بس دلوقتي بعد كل اللي حصل اتأكد انه كان نفس الشخص اللي قابله من 28 سنة. لكن كول بيستغرب لانه ما اتنقلش في الزمن اصلا غير المرتين اللي قابل فيهم كاسي، معنى كده انه لسه اكيد هيتنقل للماضي اكتر. وبيقول له ليلاند انه فاكر وقتها كان بيتكلم عن اشخاص او منظمة اسمهم جيش ال 12 قرد، وكان بيقول انه لازم يلاقيهم لانهم هيتسببوا في نهاية العالم. بس لما بيلاحظ ان كول مستغرب من كلامه بيفهم انه لسه ما يعرفش اي حاجة عنهم. وبعد ما خلص كلامه بيطلب من حراسه انهم يقتلوا كاسي لان ملهاش لازمة بالنسبة له، وبيعرف كل انه هيشرح عقله ويحاول يفهم منه وصل لزمانهم ازاي. فبيوقفوا كول بسرعة وبيقول له انه عاوز يوريه حاجة مهمة الاول، وبيمسك الساعة اللي معاه والساعة اللي اخدها من كاسي، وبيبدأ يقرب الاتنين من بعض لحد ما بتحصل طاقة غريبة في المكان، ومرة واحدة الزمن بيقف وكل اللي في الأوضة حركتهم بتبقى بطيئة جدا، ما عدا كل الوحيد اللي ما بيتأثرش وبيتحرك بشكل طبيعي، وبيقدر انه ينقذ كاسي ويخرج بيها على بره. وفجأة بيحصل انفجار وكل حاجة بترجع بعدها لطبيعتها تاني. ومن كلام كول بنفهم ان اللي حصل ده حاجة اسمها التناقض الزمني، وده بيحصل لما حاجة من المستقبل تلمس نسختها من الماضي. ومرة واحدة بيلاقوا ليلاند خارج من الأوضة يضرب عليهم نار، وبيطلع انه نجا من الانفجار ولسه ما ماتش، بس حالته بتبقى متدهورة تماما لدرجة انه ما بيبقاش قادر يتحرك. فبيروح كول ياخد مسدسه علشان يكمل المهمة. الكارثة بقى انه حتى بعد ما قتله مفيش اي حاجة بتحصل، على الرغم ان لو خلاص كده كول انقذ العالم كان المفروض يختفي في نفس اللحظة.
لحظة. طبعا كولبي يتعصب وما بيبقاش فاهم اللي بيحصل، ولانهم لازم يتحركوا ويهربوا بسرعة بيرجع الساعة لكاسي، وبيجروا هما الاتنين على بره قبل ما امن الشركة يوصل لهم. وبعد الكارثة اللي حصلت دي كولبي يقول لكاسي تهرب وتختفي تماما، وهو هيرجع لزمنه يقول لهم على منظمة جيش ال 12 قرد اللي قالوا عليها ليلاند، يمكن يوصلوا لحل تاني ويقدروا انهم ينقذوا العالم فعلا. والتاني مرة بيختفي كول قدام كاسي، بس المرة دي بنروح معاه للمستقبل سنة 2043. هناك صاحبه اللي اسمه رمزي بيساعده لحد ما بيوصل للعيادة، وجونز بتبقى متضايقة منه لانها مفكراه ما نفذش مهمته، لكن كول بيعرفها انه قتل ليلاند زي ما طلبت منه، بس هما اللي كانوا غلطانين وواضح ان ليلاند ما كانش السبب. علشان كده بيقوم يدور في تحقيقاتهم وفي اخبار عن الماضي، وفعلا بيلاقي علامة جيش ال 12 قرد اللي قالوا عليهم ليلاند. وبنرجع تاني لسنة 2015 جوه واحدة من مستشفيات الامراض العقلية. هناك بنشوف محامي ليلاند داخل يتكلم مع واحدة من المرضى. الصدمة انها بتطلع بنت ليلاند وورثته الوحيدة واسمها جينيفر. الصدمة الاكبر انها بتكون عمالة ترسم علامة جيش ال 12 قرد، وبناء على المعلومات الجديدة جونز بتبدأ تعيد حساباتها، وبيوصلوا لصورة جينيفر بنت ليلاند جنب علامة جيش ال 12 قرد. علشان كده بتطلب من كول انه يرجع تاني لسنة 2015 ويمشي ورا الخيط الجديد اللي هي جينيفر. يمكن المفروض كانوا يقتلوها هي من الاول مش ابوها، ويحاول يفهم برضه ليلاند كان يقصد ايه بجيش ال 12 قرد. وكالعادة بيجهزوه وبيحقنوه بالمادة الغريبة. بعدها بيدخل للآلة وجونز بتنقله لسنة 2015. بس المشكلة ان كول بيلاقي نفسه في معسكر كوري سنة 2006. هناك بيقبض عليه الجنود لانهم بيفكروه جاسوس، وبياخدوه للقائد بتاعهم علشان يحقق معاه. ولما بيوصل للقائد ده بيلاقي في جيبه الورقة اللي فيها عنوان المستشفى اللي فيها جينيفر، فبيبدأ يضرب فيه بما انهم معتبرينه جاسوس. بس لحسن حظه ان جونز بتبقى عرفت ان في مشكلة حصلت، وبتقدر انها تصلح الغلط ده وتنقله مرة تانية لسنة 2015. في الزمن ده بنشوفه عامل مجنون علشان يقدر يدخل للمستشفى بحيث يوصل لجينيفر ويعرف منها قصة جيش ال 12 قرد، وبينجح فعلا في كده. وبيشوف جينيفر ماشية قدامه بالصدفة، فبيبدأ يتكلم معاها ويحاول يقرب منها، وبيسألها إذا كانت تعرف أي حاجة عن جيش ال 12 قرد. ومن تعبير وشها واضح إنها فعلا تعرف عنهم حاجة، لكنها بتخبي عليه وبتكمل تصرفاتها كأنها مجنونة. ومرة واحدة بتضرب جرس الإنذار وبيجي الممرضين للمكان، وبذكائها بتقدر إنها تخلص من كول وبتقول لهم إنه كان عاوز يقتلها. بعدها بنشوف واحد من الدكاترة بيتكلم معاها، ومن ضمن كلام جينيفر بتقول حاجة عن مكان اسمه الغرفة الليلية. الغريب إنه الدكتور بيهتم بكلامها أول ما بتتكلم عن الغرفة، وبيفضل يسألها إذا كانت تعرف مكانها فين بالظبط، لكن جينيفر بتقوله إنها مش قادرة تفتكر. وبعد ما بتخرج من عنده بنعرف إن الدكتور ده شغال لحساب جهة معينة، جهة مهتمة بالمكان اللي اسمه الغرفة الليلية وعاوزين يوصلوا له. في نفس الوقت كاسي بتكون مكملة تحقيق في الموضوع، وبتبقى رايحة لصاحبها جيريمي علشان تشوفه وصل لإيه، لكنها بتتصدم أول ما بتدخله الأوضة وتلاقيه ميت قدامها. الغريب إن بيبقى فيه زهور في كل مكان وحتى على الجثة. ومرة واحدة بيدخل شخص عجوز قدامها ماسك نفس الزهور في ايده، واللي بيحذرها انها هتموت زي صاحبها ده لو كملت في اللي هي بتعمله، وفعلا بيسمح لها تخرج من البيت من غير ما يأذيها. ولما بترجع كاسي لشقتها خطيبها أرون بيجي يتكلم معاها، واللي بيحاول من بعد اللي حصل مع كول انه يرجعها لطبيعتها تاني، وبيقول لها تنساه وتكمل حياتها لان الشخص ده مجنون او ارهابي. وبما ان أرون شغال مع الحكومة بيوريها صور سرية جدا. الصور دي بتبقى الكل من المعسكر الكوري سنة 2006، وبيقول لها ان الحكومة بتعتقد انه شغال مع جهات خطيرة لصناعة الأسلحة. وبالصدفة بيوريها برضو عنوان المستشفى اللي كان في الورقة مع كول، وعلى عكس تحذير الشخص العجوز ليها بتقرر انها تكمل تحقيق. في المستشفى بقى جينيفر بتدخل لكل الأوضة علشان تقتله، لكن كول بيحاول يهديها وبيقول لها انه جاي لهنا علشان يساعدها، وبيعرفها ان ابوها قال له حاجة عن جيش ال 12 قرد. ساعتها جينيفر بتبدأ تفتكر شوية احداث ليها من زمان. في الاحداث دي كانت شغالة في معامل شركة ماركريدج بتاعت ابوها، وبتقوله ان في يوم هجم عليهم شوية اشخاص وقتلوا كل اللي في المعمل، ما عدا هي الوحيدة اللي سابوها عايشة وفضلوا يسألوها عن مكان الغرفة الليلية.
فبيفهم كول ان الغرفة الليلية دي هي المعمل اللي جواه الفيروس. ومن ذكريات جينيفر بنشوف الشخص اللي بيقتلهم بيرمي عليهم زهور برضه، معنى كده ان هو نفس الشخص اللي قتل جيريمي. المفاجأة ان جينيفر بتقول انها كانت عارفة مكان الغرفة، بس اللي حصل سبب لها صدمة نستها المكان تماما. وبتعرفه ان واحد من العلماء اللي كانوا في المعمل قدر يهرب، والعالم ده برضه كان عارف مكان الغرفة. وقبل ما يقدر كول انه يعرف منها اي حاجة، الممرضين بيدخلوا للأوضة. المشكلة كمان ان الدكتور بيقول لهم يجهزوا كول لانه هيتنقل لمستشفى تانية، بس لحسن حظه ان كاسي بتوصل للمستشفى وبتقدر تقنعهم ان اهل كول كلفوها بعلاجه، وهي حاليا الوحيدة المسؤولة عن حالته. وبعد ما بتستلم كول منهم بتبدأ تسأله عن اللي بيعمله هنا بالظبط، فبيعرفها كول انه كان بيدور على بنت ليلاند اللي اسمها جينيفر، وبيحاول يفهم منها اي حاجة عن جيش ال 12 قرد. فبتعرفه كاسي هي كمان ان جيريمي مات بسبب تحقيقاتهم، ولما دخلت بيته لقت جثته عليها زهور وشخص عجوز هو اللي قتله. طبعا كول بيفتكر كلام جينيفر وبيعرف انه نفس الشخص اللي هاجم الشركة. المشكلة ان في نفس الوقت بنشوف الشخص ده داخل يتكلم مع جينيفر، وبالصدفة وهو خارج معاها بيلاقي كول وكاسي قدامه، فبيبدأ كول يطارده لان جينيفر دلوقتي مهمة جدا بالنسبة لهم. الغريب ان الشخص ده بيقف يتكلم مع كول، ومن كلامه واضح انه قابل كول قبل كده، حتى بيقول لكول ان هو اللي سبب له الجرح اللي في وشه، ومره واحده بيخلي الاشخاص اللي معاه يهاجموه وبياخد هو جينيفر ويهرب. وبتنزل كاسي تساعد كول وبيخرجوا من المكان قبل ما الامن يمسكهم، ولان وقته انتهى بيرجع تاني لزمنه. هناك بيعرف جونز بكل حاجه حصلت، وبيقول لها انه مستغرب لان الشخص العجوز اللي اتكلم معاه كان يعرفه. فبتقول له جونز انه اكيد لسه هيقابله لما يرجعوه في مره للماضي اكتر، ولانهم لازم يتحركوا بسرعه بيتنقل كل سنه 2015. وبيبدا يدرب كاسي على انها تستخدم المسدس، بحيث لو اضطرت الفتره الجايه انها تستخدمه وتدافع بيه عن نفسها. لكن بيقطع تدريبهم ده اتصال من الشرطه، واللي بيطلبوا من كاسي انها تروح للقسم حالا. فبتروح كاسي لهناك وبتبدا واحده من الضباط تحقق معاها، واللي بتقول لها انهم محتاجين مساعدتها في انهم يلاقوا مريضه مخطوفه، بيبقى قصدهم على جينيفر والشخص العجوز اللي خطفها. فبتوصف لها كاسي شكل الشخص ده يمكن يقدروا انهم يلاقوه، وبالصدفه بتشوف في الملف صور العلماء اللي جينيفر قالت لكل عنهم، واللي بيكون من ضمنهم برضه العالم اللي قدر يهرب. فبتطلع كاسي تليفونها وبتعمل انها بتكلم المستشفى، وبتقدر انها تصور العالم ده من غير ما المحققه تاخد بالها. واول ما بتخرج من القسم بتقابل كول وبتوريه الصوره، وبيطلع ان كاسي اصلا تعرفه لانها بتقول ان اسمه هنري واشتغلت معاه قبل كده، وكانوا هما الاتنين في بعثه جوه بلد اسمها تاهيتي. وبتقول انها تعرف دكتور تاني ممكن يكون عارف مكانه، فبتاخد كول معاها وبيروحوا للمؤسسه اللي اسمها جهاز مكافحه الاوبئه، نفس المكان اللي كول قال لكاسي انها هتموت فيه في المستقبل. ولانهم محتاجين يعرفوا مكان هنري بتدخل كاسي تتكلم مع دكتور تعرفه. الصدمه ان الدكتور ده بيقول لها ان العصابات في تاهيتي قتلت هنري، ولان الخطه باظت بترجع مع كول تاني للشقه. هناك بتعرفوا كلام الدكتور وان هنري اللي بيدوروا عليه اتقتل. فبيقترح كول انه يرجع للماضي، بالتحديد للوقت اللي هنري كان لسه عايش فيه، بحيث يقدر يتكلم معاه ويعرف منه مكان الغرفة الليلية. ولان ده الحل الوحيد قدامهم بيرجع كول يعرف جونز باللي وصله، لكن الحل ده بيبقى خطر لان كول ممكن يموت هناك اصلا. علشان كده جونز بتعمل اجتماع وبتعرض الفكرة على المسؤولين اللي معاها، وبعد كلام كتير بيتفقوا في الاخر ان هو ده الحل الوحيد قدامهم فعلا. فبتروح جونز تعرف كول انهم هينقلوه لسنة 2014 يقابل هنري، بس بتحذره لان السنة دي كان فيها اشعاعات شمسية، ودي غالبا هتأثر عليه هناك وهتسبب له مشاكل. وبتنبه عليه برضه ما يخليش كاسي تشوفه هناك نهائي، لان ده ممكن يأثر على الاحداث اللي حصلت في السنة اللي بعدها. وفعلا في نفس الليلة بيتنقل كل تاهيتي سنة 2014، وعلى طول بيمسك صورة هنري وبيبدأ يدور عليه، لحد ما بالصدفة بيلاقيه ماشي في واحد من الشوارع. فبيمشي وراه وبيستنى فرصة مناسبة يقدر يكلمه فيها، لكن هنري بياخد باله ان في حد بيراقبه، وبيطلع من ورا كول وبيهاجمه لانه بيفكره عاوز يقتله. بس لحسن حظ كول لانه بيقدر ياخد منه المسدس، وبيقول له انه عارف قصته وان جينيفر هي اللي قالت له على مكانه. في الاول هنري
بيفكر ان كول واحد من اللي هجموا عليهم في المعمل، فبينزل كل المسدس وبيحاول يطمنه وبيقول له انه بيتحرك ضد المنظمة دي وبيحاول يوقفهم، وعاوز يعرف مكان الفيروس قبل ما هم يوصلوا له، وبيعرفوا ان المنظمة دي اسمها جيش ال 12 قرد، وهدفهم هو انهم يستخدموا الفيروس ده علشان يقضوا على البشرية. فبيقتنع هنري بكلامه وبيوافق انه يساعده، بس قبل ما يعرفوا اي حاجة بيطلب منه يوصل الادوية اللي معاه الاول، فبيضطر كل انه يوافق وبيمشوا مع بعض على هناك. وفي الطريق بتبدأ تظهر الاعراض اللي حذرته جونز منها. المشكلة الاكبر ان المنظمة بتقدر تحدد مكانهم برضه، فبيجروا هما الاتنين بسرعة وبيحاولوا يهربوا منهم، بس للاسف بيقدر الشخص العجوز ده انه يمسك هنري، لكن كول بيجي من وراه وبيقدر انه ينقذه، وبيمسك ازازة وبيضرب بيها الشخص العجوز ده قبل ما يوصل لمسدسه، وبيسبب له نفس العلامة اللي كانت على وشه لما قابله سنة 2015. ساعتها الشخص العجوز ده بيخاف وبيسيب المكان ويهرب، ولانهم بقوا في خطر كول بيصمم يعرف مكان الغرفة الليلية قبل ما يتحركوا، لكنه بيتصدم لما هنري بيقول له انه ما يعرفش مكانها تحديدا، بس برضه بيساعده وبيقول له على شوية معلومات عنها، وبيعرفوا ان الغرفة دي بتحتاج ادوات ونظام طاقة مخصوص، وهو لو لقى النظام ده في مكان اكيد الغرفة الليلية هتبقى فيه. فبيشكروا كول على مساعدته وبيروح كل واحد فيهم لطريقه. وفي المستقبل بنشوف رمزي وهو خارج في دورية، وبالصدفة بيقابل قائد الحرس اللي اسمه ويتلي، فبيمشوا هما الاتنين مع بعض وبيأمنوا المنطقة حوالين مخبأهم، لان في الزمن ده البشر بيبقوا متقسمين لقبائل، ومنهم قبائل معروفين باسم الهمج، بشر منتهى الوحشية وبيقتلوا اي حد يقابلهم علشان يستولوا على اكله ومكانه. وواضح من كلام ويتلي انه بيكره كول ورمزي لانهم كانوا برضه من الهمج وانضموا لهم من فترة قريبة، وفجأة وهم ماشيين واحدة من الهمج بتهجم عليهم، وقبل ما يقتلها ويتلي رمزي بيضربه وبيغمى عليه. ومن كلام رمزي بنعرف ان اللي هجمت عليهم دي اسمها ماكس، ودي من الهمج من قبيلة اسمها ويست 7، نفس القبيلة اللي كان فيها رمزي وكول قبل كده. وبنعرف ان قائد القبيلة دي شخص سفاح اسمه ديكن. طبعا رمزي اول ما بيشوفها بيفكر ان ويست 7 وصلوا لهم وهيهجموا عليهم، لكن ماكس بتقول له انها لوحدها وانها هربت زيهم، وبتطلب منه يساعدها ويدخلها للمخبأ بتاعهم ترتاح شوية، وبعد كام يوم هي هتسيبهم وهتكمل طريقها لوحدها. بس واضح ان رمزي عارف ماكس دي كويس جدا لانه ما بيبقاش واثق فيها نهائي، وبيرفض تماما انه يدخلها للمخبأ او يعرفها حتى مكانه. وبعد ما كول عرف ازاي يلاقي الفيروس بيتنقل لسنة 2015 وبيكمل تدريب كاسي وبيقول لها اللي عرفه من هنري، فبتسأله كاسي اذا كان شاف هنري بعدها او يعرف مات ازاي. الصدمة ان لما كول بيفتكر اللي حصل بيطلع ان هو اللي قتل هنري لانه خاف انه يقول نفس المعلومات دي للشخص العجوز اللي كان بيطارده، بس بيكذب على كاسي وبيقول لها انه اتنقل بعدها على طول. ولما بيرجع كل زمنه رمزي بيتكلم معاه وبيعرفه اللي حصل مع ماكس وانه خايف لانهم قربوا منهم جدا، وبيطلع ان رمزي اتصرف صح فعلا لاننا بنشوف ماكس وهي راجعه لقبيله ويست 7 وبتقول للقائد ديكن انها قدرت اخيرا تحدد مكان كول ورمزي. تاني يوم كول بيكون راجع لزمنه بعد ما قابل كاسي، فبيتكلم معاه رمزي وبيقول له انهم قتلوا 2 من الهمج جنب مخبأهم، معنى كده ان ماكس كانت فعلا بتكذب عليه. فبيتكلموا مع جونز وباقي المسؤولين علشان يلاقوا حل، وبما ان كول ورمزي اكتر 2 يعرفوا ديكن بيبقوا هما المسؤولين عن تأمين المكان. وفعلا بعد دقايق بتوصل كام مصفحة تبع ويست 7 للمخبأ، فبيبدأ الحراس يضربوا عليهم نار وبيقدروا انهم يوقفوهم، لكن اعداد الهمج بتكون كتير جدا وبيقدروا انهم يدخلوا للمخبأ. ومن شكل الهجوم كول بيحذرهم انه فخ، وبيقول ان ديكن غالبا في خطة في دماغه وبينفذها حاليا. الكارثة ان ديكن فعلا بيكون دخل هو ورجالته من انفاق سرية بتوصل للمخبأ. ساعتها كول ورمزي بيرجعوا لجونز بسرعة واللي بتقول لهم ان اهم حاجة دلوقت انهم يحموا الآلة، فبيتقسموا الفريقين علشان يحموا الآلة ومولد الطاقة بأي طريقة. وبيوصل ديكن ورجالته للأوضة اللي فيها الآلة وبيحاصروهم، حتى رمزي وويتلي بيلاقوا الهمج قدامهم في غرفة المولد، وللأسف بيسمع كل صوت ضرب النار عليهم وبيعرف انهم ماتوا. طبعا اول ما بيعرف ان صاحبه اللي زي اخوه اتقتل بيقرر ينتقم له، لكن جونز بتوقفه وبتطلب منه يفكر كويس، وبتقول له ان الحل الوحيد قدامهم دلوقتي هو انها تبعته للماضي للابد وهو يحاول يمنع انتشار الفيروس وينقذ العالم.
ساعتها المستقبل هيتغير وبكده يبقى انقذ صاحبه وانقذ البشر كلهم. فبيفكر كل في كلامها وبيقتنع بيه وبيدخل للآلة، وبتقدر جونز انها تنقله قبل ما ديكن يدخل للأوضة بثواني ويقتله. وعلشان نعرف سبب كره ديكن لكول ورمزي بنرجع 10 سنين للماضي، وقتها بنشوفهم مع بعض بيهجموا على قبيلة تانية وبيقتلوا كل اللي فيها، على الرغم من ان اللي بيقتلوهم دول ضعاف ومش معاهم اي اسلحة. لكن ديكن كانت متعة بالنسبة له انه يقتلهم كلهم، واللي كان معترض على كده هو رمزي. وبما ان ديكن هو القائد كان متضايق ان رمزي كل شوية بيخالف اوامره، علشان كده بيروح يتكلم مع كول في نفس الليلة وبيقول له ان اللي صاحبه بيعمله ده هيسبب لهم مشاكل في القبيلة، وبيديله مهلة لحد الصبح يتصرف ويخلص منه، وبيهدده انه لو ما قتلوش ساعتها هيقتلهم هما الاتنين. فبيروح كول على خيمة رمزي وهو مش عارف يتصرف ازاي، هل يسمع كلام ديكن ويقتل صاحبه واخوه، ولا يعرض نفسه للخطر هو كمان ويخالف اوامره. وبعد تفكير كتير بيقرر كول انه ياخد رمزي ويهربوا، ودي بتبقى اول مرة ان شخص يقدر يهرب من قبيلة ويست 7. وبعد ما عرفنا قصتهم بنرجع تاني لكول بعد ما اتنقل. الصدمة انه بيلاقي نفسه اتنقل لنفس زمنه برضه، ومرة واحدة بيلاقي ماكس قدامه ورفع عليه سلاحها، وبيظهر ديكن هو كمان من وراه ومعاه رجالته. ومن كلامهم بيفهم كول انه اتنقل بالغلط ل3 ايام قبل الهجوم اللي حصل، وعلى طول بياخدوه معاهم للمخيم علشان يعرفوا منه كل حاجة. وبيبدأ ديكن يضربه لانه خانهم وهرب، وبيفضل يعذبه ويسأله عن مداخل المخبأ بتاعهم، لكن كول بيرفض انه يعرفه اي حاجة. فبيسيبوا ديكن شوية وبتفضل ماكس هي اللي تتكلم معاه، واللي بتقدر تكذب عليه وتقنعه انها ممكن تساعده، ولانهم مخدرينه وكل مش في وعيه تماما بيصدقها. وبرضه بيبقى عاوز يوقف الهجوم علشان ينقذ رمزي، فبيقول لها على مكان الانفاق السرية اللي بتوصل للمخبأ بحيث تقدر توصل لرمزي وتحذره من الهجوم اللي هيحصل. المشكلة ان كل ده بيطلع خطة من ديكن علشان يعرفوا مكان الانفاق. ساعتها بيفهم كول انه كان السبب اصلا في نجاح خطتهم وموت رمزي، لانه لما اتنقل للماضي ومسكوه هو اللي قال لهم على مكان الانفاق السرية. المفاجأة انه بيلاقي ماكس داخلاله تاني في نفس الليلة وبتضرب الحارس اللي عنده، وواضح انها اتعاطفت معاه فعلا وقررت تساعده بجد المرة دي. ولان ديكن اتحرك وبدأ هجومه بتحرر كول وبيروحوا مع بعض على هناك، وبتمشي الاحداث بالظبط زي ما شفنا قبل كده وقت الهجوم، بس المرة دي بنبقى شايفين نسخة تانية لكول بتساعدهم، واللي بيطلب من ماكس انها تروح على غرفة الآلة مع ديكن وتحاول هي توقفه على قد ما تقدر وما تسمحلوش انه يقتل جونز. وبيجري هو بسرعة على غرفة المولد علشان ينقذ صاحبه قبل ما يموت، وبينجح فعلا انه يقتل الجنود دول وينقذ رمزي. وبيطلع ان صوت ضرب النار اللي سمعه قبل كده كان صوت ضرب النار بتاعه هو. واول ما رمزي بيسمع نسخة كول التانية بتكلمه بيفهم اللي بيحصل، وزي ما طلب من ماكس بتقدر انها تنقذ جونز وتوقف ديكن. لكن في اخر لحظة بيقدر ديكن يهرب هو ورجالته ويرجعوا للغابة، وبترجع نسخة كول تاني لزمانها بعد ما انقذ الموقف، وعلى طول بيبدأ يكمل مهمته تاني وبيتنقل لسنة 2015 وبيروح يتكلم مع كاسي اللي كانت بتحقق في الموضوع لوحدها. وبيتفاجئ كول لانها بتقوله انها اخيرا قدرت تحدد مكان الغرفة الليلية، فبيروح معاها على طول على المكان اللي تقصده. ومن الادوات والمولدات اللي على المبنى بيتاكد من كلامها فعلا، ومن غير تفكير كول بيقرر انه يدخل للمبنى، فبتضطر كاسي انها تساعده وبتدخل معاه هي كمان. واول ما بيدخلوا بيلاقوا قدامهم واحد من اللي شغالين في المكان مرعوب، وبيطلع ان المنظمه اللي اسمها جيش ال 12 قرد وصلوا للمكان قبلهم، ودول بيمسكوا كول وكاسي وبيحبسوهم مع الدكتور ده في اوضه. فبيتكلم كول مع الدكتور وبيساله اذا كان يقدر يفتح الخزنه اللي فيها الفيروس، لكن الدكتور ده بيقول له ان مفيش اي حد من اللي شغالين في المكان يقدر يفتحها، الوحيده اللي عارفه كلمات سر انظمه الامان هي جينيفر. وبيعرفهم ان في نظام امان يدوي اسمه الاحتراق الكبير. النظام ده احتياطي في حاله خروج الفيروس من غير ما يقصده، وهو بالكامل عباره عن مفتاحين، مفتاح في اوضه التحكم اللي هم فيها ومفتاح في المعمل نفسه. واول ما بيضغطوا المفتاحين مع بعض النار بتحرق المعمل بكل اللي فيه بحيث تقضي على اي وجود للفيروس تماما. وبنشوف الشخص العجوز اللي كان بيطارد كول موجود برضه، وده بيخلي رجالته يجيبوا الدكتور ده علشان يفتح لهم الخزنة. بس للأسف من كلام الدكتور بيعرف انه ما يقدرش يساعده، وبما انه مش هيستفيد منه بيقتله. وبيبدأوا ينفذوا الخطة البديلة وهي انهم يدمروا الخزنة. وعلى ما جنوده ينفذوا الخطة بيروح الشخص العجوز ده يتكلم مع كول وكاسي، يمكن يعرف من كول اي معلومة هنري قالها له قبل ما يموته. وبتتصدم كاسي لانها بتفهم من كلامه ان كول هو
هو اللي قتل هنري. وقبل ما يكمل الشخص ده تحقيق معاهم، جنوده بيعرفوه انهم فتحوا الخزنة. طبعا كاسي بعد ما عرفت الحقيقة بتبدأ تشك في كول، ازاي عاوز ينقذ البشرية وهو قتل شخص ملوش ذنب في اي حاجة. لكن كول بيبرر اللي هو عمله وبيقول لها انه كان مضطر، لانه ما كانش عاوز حد يعرف المعلومات اللي هنري قالها له. وبيلاحظوا وهما بيتكلموا ان جينيفر معاهم في الأوضة هي كمان. في نفس اللحظة بتتفتح الخزنة وبنشوف جواها جزء من هيكل عظمي، ومن كلام جينيفر بنفهم ان هو ده اصل ومصدر الفيروس. بس لحسن الحظ ان جنود المنظمة ما بيقدروش يوصلوا له، لان بيبقى في نظام حماية اخير بيمنع اي حد يقرب له. وبيطلع ان جينيفر كانت عارفة ان كل ده هيحصل، لا وكمان عارفة ان نظام الحماية الاخير ده بيفعل انذار سري، لانها بتفرح وبتقول لهم ان امن شركة ابوها زمانهم في الطريق دلوقت. وبسبب نظام الحماية ده جنود المنظمة بييجوا ياخدوها معاهم، وبيهددوها انهم هيعذبوها لو ما عرفتهمش كلمة السر. لكن جينيفر بترفض تماما انها تعرفها لهم، بس بتغلط غلطة كبيرة لانها بتقول لهم برضو انها ما بتثقش غير في كول. وبسبب كده مرة واحدة الشخص العجوز ده بياخد جنوده وبيمشي. في الاول كول بيفكرهم خايفين من جنود شركة ماركريدج اللي في الطريق، وبما ان جينيفر عارفة باسورد الخزنة كول بيقول لها تساعده وتفتحها بحيث يقضي على الفيروس وينقذ البشرية وتنتهي مهمته. فبتوافق جينيفر وفعلا بتنزل معاهم للخزنة، وزي ما طلب منها كول بتكتب باسورد نظام الامان. المشكلة بقى ان دي كانت خطة الشخص العجوز من الاول. بما ان جينيفر بتثق في كول اكيد هتسمع كلامه وتفتح له الخزنة علشان يدمر الفيروس. وفعلا بيخرج الجنود الهيكل العظمي من الخزنة. ساعتها كول بيشاور لكاسي على نظام الاحتراق الكبير، وبينجحوا هما الاتنين انهم يضغطوا على الزرار ويحرقوا المعمل بكل اللي فيه. بس الصدمة ان كول بيفضل زي ما هو بعدها ومش بيختفي، معنى كده انه لسه ما منعش انتشار الفيروس. واول ما بيلاحظ ان كاسي مش موجودة بيخرجوا بسرعة علشان ينقذوها. بس المشكلة ان وقت كول في الزمن ده بينتهي وبيتنقل تاني لزمنه، وبيقدر جنود المنظمة للأسف انهم يخطفوا كاسي ويهربوا. الغريب بقى ان كل لما بيرجع لزمنه بيلاقي حبال غسيل وهدوم منشورة فوقه، والأوضة اللي فيها الآلة متغيرة تماما عن ما كانت، زي ما يكون مفيش حد بيستخدمها ولا مهتم بيها. الأغرب انه اول ما بيخرج من الأوضة بيشوف علامة قبيلته القديمة قبيلة ويست 7، ولما بيشوف كام واحد من اللي في المكان بيسألهم عن جونز، ومن كلامهم بنفهم انها عايشة لوحدها وبيعتبروها مجنونة. معنى كده ان تدمير كل الفيروس غير فعلا في المستقبل، ولانه عاوز يقابلها بياخدوه للأوضة اللي هي فيها. المفاجأة ان كل بيلاقيها ما تعرفوش اصلا، فبيتكلم معاها وبيحاول يقنعها انهم كانوا بيتعاونوا مع بعض، وعلشان تصدقوا بيوريها اثار حقن المادة اللي كانوا بيحقنوا بيها. فبتاخد جونز عينة من دمه علشان تحللها، وبتتأكد من كلامه لما بتشوف جزيئاته بتتحرك بشكل مستمر، وبتقوله ان المادة بتاعتها هي بس اللي تقدر تعمل كده. فبيحكي لها كول عن اللي حصل معاه وعن تدميره للفيروس. الصدمة ان جونز بتقوله ان الفيروس انتشر اصلا، وبتعرفه ان بؤرة انتشاره كانت في الشيشان اخر سنة 2015، وده كان بسبب عملية تبع المخابرات اسمها العملية تروي. فبيبدأوا يبحثوا هما الاتنين عن معلومات اكتر تخص اللي حصل. المفاجأة انهم بيلاقوا تغيير كبير جدا حصل في الاحداث، ومن ضمن التغيير ده اغتيال كاسي قبل انتشار الفيروس. فبيفهموا ان قتل المنظمة ليها هو سبب التغيير اللي حصل. علشان كده بيقرر كول انه يرجع للماضي تاني وينقذها، لكن جونز بتقوله ان مش هي المتحكمة في الآلة دلوقت، وبتعرفه ان المتحكم في كل حاجة حاليا هو قائد الويست 7. فبيروح كول يقابله وبيبقى فاكر انه ديكن، بس بيتفاجئ لما بيلاقي ان صاحبه رمزي في الزمن ده هو القائد، واللي بيتصدم اصلا اول ما بيشوف كول قدامه. وبيطلع ان كول اتقتل في الزمن ده ورمزي هو اللي دفنه. فبيقول له كل معلومات عنه وعن حياته محدش يعرفها غيره. ساعتها رمزي بيصدقه وبيقتنع انه جاي من زمن مختلف، وبما انه هو المتحكم في المكان بيسمح له يستخدم الآلة، يمكن يقدر فعلا يغير المستقبل وحياتهم زي ما بيقول له. لكن ويتلي الحارس بتاعه دلوقتي ما بيبقاش موافق، وعلشان يمنعهم بيضرب جونز بالنار وبيحاول يقتلها. فبيهجم عليه رمزي بسرعة وبيقدر انه يقتله. وقبل ما تموت جونز بتنجح انها تنقل كل سنة 2015 قبل موت كاسي، ولانه عاوز ينقذها بيروح يقابل ارون، وعلشان يوافق انه يتكلم معاه بيهدده انه هيقتله. فبيضطر ارون انه يسمع كلامه وبياخده لمحل قديم يخص كاسي. هناك كل بيشرح له كل حاجة وبيعرفه انها في خطر، وبيقول له ان في منظمة اسمها جيش ال 12 قرد هيغتالوها بعد كام ساعة، وبيعرفه كمان انه معاها حاليا في مكان
مكان اسمه الغرفة الليلية، ولازم يساعده ويروح معاه لهناك علشان ينقذوها، لانه لو راح لوحده وقابل نسخته هيتسبب في تناقض زمني. طبعا ارون ما بيقتنعش بكلامه نهائي، وما بيبقاش مصدق ان في آلة ممكن تنقلهم لازمان مختلفة، لكن كول بيقول له انه لازم يصدقه، وبيحكي له عن العملية تروي اللي هتحصل في الشيشان بعد موت كاسي، وبيعرفه ان العملية دي هتتسبب في وباء عالمي. ولحسن الحظ بقى ان ارون بيكون سمع عن العملية تروي، بحكم شغله في السياسة ملف العملية دي عدى قدامه قبل كده، ولان العملية دي سرية جدا بيبدأ يصدق كلام كول، علشان كده بيوافق يساعده انهم ينقذوا كاسي. فبيروحوا على طول هما الاتنين للمكان اللي فيه الغرفة الليلية، وبيطلب منه كول يضرب الشخص العجوز بالنار اول ما يخرج، وهو هيروح ينقذ كاسي ويبعد بيها عن المكان بسرعة. وفعلا بيخرج الجنود ومعاهم كاسي زي ما كول قال له، بس المشكلة ان ارون بيضرب نسخة كول بالنار من غير ما يقصد، وللأسف ما بتنجحش الخطة وبتتخطف كاسي برضه. فبيستخدم ارون علاقاته علشان يقدر يحدد مكان العربية اللي خطفتها، واول ما بيعرف مكانها بيروحوا هما الاتنين على هناك على طول. في المكان ده بنشوف واحدة من المنظمة بتتكلم مع كاسي، وبيجبروها انها تشرب مادة غريبة تقريبا كده مخدر، لان كاسي بعدها بتبدأ تتخيل نفسها جوه عالم تاني، واللي بيحدد لها شكل العالم ده هي الست اللي بتتكلم معاها، واللي بتفضل تقول لها انها ماشية جوه غابة لونها احمر، وبتقول لها كمان ان الشاهد عاوز يقابلها، غالبا كده الشاهد ده هو قائد المنظمة. وفعلا بتبدأ كاسي يتخيل لها شخص غريب واقف قدامها، ولانها مرعوبة من اللي بيحصل بتقدر تقاوم شوية وتهرب منهم، وبالصدفة بتقابل كول وارون وهي بتجري، فبتعرفهم ان جنود المنظمة دول خدروها وشافت شخص اسمه الشاهد، وبتقول انهم لازم يرجعوا يقتلوه لانه غالبا هو قائد المنظمة. لكن الموضوع بيبقى خطر جدا وبيقرروا انهم يهربوا، ولان كول على وشك انه يرجع لزمنه بيقول لهم يهربوا من غيره. والمرة دي بيتصدم ارون لما بيشوف الموضوع بيحصل قدامه، ولما بيرجع كل زمنه بيلاقي كل حاجة زي ما كانت، وعلى طول بيعملوا اجتماع وبيعرفهم كل حاجة حصلت، بيقول لهم على العملية تروي وعلى الشاهد اللي شافته كاسي، وبيقترح انهم يرجعوه تاني لنفس الوقت اللي الشاهد ده ظهر فيه، يمكن يقدر يقتله وبكده يبقوا خلصوا من المنظمة دي تماما. لكن جونز بترفض وبتقول ان الموضوع خطر جدا، ويمكن لو رجع تحصل غلطة وكاسي تموت تاني والفيروس ينتشر، وبتقول ان اهم حاجة حاليا بالنسبة لهم هي العملية تروي، واللي المفروض هتتنفذ في الشيشان في وقت قريب جدا. وبعد ما انتهى الاجتماع كول بيعرف جونز انه حاسس بتعب غريب، وانه كل مرة بيتنقل لزمن مختلف بيتعب اكتر من الاول. فبتقول له جونز ان الزمن بياخد مقابل اللي هم بيعملوه، معنى كلامها ان عملية نقل كول في الزمن دي بتقتله بالبطيء. فبيقول لها كول انه ما عندوش مانع انه يموت، بس اهم حاجة قبل ما يموت يكون غير المستقبل ومنع انتشار الفيروس. وبنشوف بدايات الكارثة اللي هتحصل دي في وكالة المخابرات سنة 2015، وبنعرف ان في تعاون ما بين شركة ماركريدج والمخابرات المركزية، وهدف التعاون ده ان ماركريدج تصنع لهم فيروس مميت، لانهم عاوزين يقتلوا بيه شوية اهداف من غير ما حد يعرف. وبيأكد لهم الدكتور اوليفر اللي شفناه قبل كده ان مفيش اي خطورة من استخدام الفيروس، لان المنطقة اللي الاهداف موجودة فيها معزولة، والفيروس هياخد مجرد حوالي نص ساعة على ما يقتلهم، يعني مش هيلحقوا يخرجوا من المنطقة اللي هم فيها لأي منطقة فيها سكان، وبعد ساعات من موتهم الفيروس ذات نفسه هيموت، يعني حتى لو حد قرب من المنطقة مش هيحصل له أي حاجة. وكالعادة المخابرات الأمريكية ما بتهتمش أصلا بأي أضرار تحصل لأي شعب غيرهم، وبيوافقوا على الخطة دي من غير ما يتأكدوا حتى من أمانها، وبتتسمى العملية باسم العملية تروي. في نفس الليلة بنشوف كول بيتكلم مع كاسي، وبيدوروا هما الاتنين على أي دليل يوصلهم لمكان الفيروس، وبيقطع كلامهم وصول أرون هو كمان، واللي بيتصدم أول ما بيسمعهم بيقولوا إن الفيروس هينتشر في الشيشان، وبيعرفهم إن المخابرات شغالين على عملية سرية حاليا، وهدف العملية هو قتل شخص هاكر في الشيشان، لأن الشخص ده سرق معلومات مهمة جدا من المخابرات وبيهددهم إنه هيفضحهم، وقبل ما يعرف منه كل أي حاجة عن تفاصيل العملية وقته بينتهي، فبيقول لهم يجمعوا كل المعلومات عن العملية دي بسرعة، وهو هيرجع بعد أسبوع من دلوقتي يعرف منهم كل حاجة.
فبيبدأوا يتحركوا فعلا زي ما طلب منهم، وارون بيرجع لمكتبه. هناك بيشوف السيناتور اللي شغال معاه وهو خارج، فبيعمل انه بيساعده يلبس البدلة وبيسرق منه فلاشة. ولما بيفتح الفلاشة دي بعد ما بيخرج بيلاقي عليها كل حاجة تخص العملية تروي، فبينسخ المعلومات كلها وبيرمي الفلاشة تحت المكتب. الغريب ان كاسي بتلاقي كول بيتصل عليها وبتتصدم لما بيقول لها انه حاليا في الشيشان وقدر انه يسرق الفيروس. طبعا كاسي ما بتبقاش فاهمة وبتقول له انه كان لسه معاها من دقايق. وعلشان نعرف اللي حصل وكول وصل لهناك ازاي بنرجع للاحداث من ساعتين. وقتها بنشوف كول في الشيشان وهو ماشي ورا شخص في الغابة، وفي مكان بره الغابة بنشوف قناص تبع منظمة جيش ال 12 قرد، واللي اول ما بيشوف الشخص اللي تبع المخابرات معاه شنطة الفيروس بيقتله. طبعا كول بيستغل الفرصة دي وبيسرق هو الفيروس، وبيقدر انه يهرب قبل ما القناص ده يقتله هو كمان. وبنوصل للحظة اللي اتصل فيها على كاسي، واللي بيبدأ فيها يشرح لها ويفهمها اللي حصل بالظبط، وبيعرفها انه هيقابلهم بعد اسبوع فعلا زي ما قال لهم. ساعتها هيعرف منهم انه لازم يرجع تاني اسبوع للماضي، لان العملية تروي وقتها هتكون اتنفذت والفيروس انتشر. وبيسألها ازاي يقدر يدمر الفيروس اللي معاه ده قبل ما اي جهة تستخدمه. فبتضم كاسي ارون للمكالمة معاهم وبتعرفوا اللي بيحصل، واللي بيبقى مستغرب برضه زيها لانه يدوب لسه عارف المعلومات عن العملية تروي من دقيقة. المشكلة انه كل مستني ردهم في جهة بتوصل له وبيقبضوا عليه، وبيطلع ان اللي مسكوه دول جنود تبع الشيشان بيحموا الهاكر. وبنعرف ان الهاكر ده شخص امريكي اسمه ويكسلر بقى بيفكر ان الشنطة اللي مع كول دي فيها الفلوس اللي طلبها، وما بيقتنعش تماما بكلام كول عن الفيروس، وبيصمم بغبائه وطمعه انه يفتح الشنطة وياخد فلوسه. وللأسف الكارثة بتحصل اول ما بيفتحها والفيروس بينتشر في المكان. ولان كاسي وارون عاوزين يساعدوا كول بيروحوا للمخابرات، وعلشان يصدقوهم بيقول ارون انهم عارفين كل حاجة عن العملية تروي. وبنرجع تاني للشيشان والفيروس بيقتل في كل الجنود زي ما اوليفر قال، فعلا في دقايق بيكون دمرهم تماما. حتى ويكسلر هو كمان بيكون على وشك انه يموت، بس طبعا زي ما احنا عارفين كل من الاشخاص اللي عندهم مناعة ومش بيتأثر. الكارثة بقى ان ويكسلر في لحظاته الاخيرة بيفكر ينشر الفيروس في العالم، لانه لما حاول ينشر الحقيقة والفساد قالوا عليه خاين، وبيقول ان الفيروس ده ممكن يكون هو الحل، يسبب فوضى تدمر كل حاجة وتقضي على كل البشر. بعدها البشرية تبدأ من تاني بنظام جديد ومن غير فساد. لكن كل بيقول له ان مش ده اللي هيحصل تماما، وبيعرفه ان الفيروس هيحول البشر لحيوانات والفساد هينتشر اكتر. المشكلة ان واحد من الجنود بيدخل يقول لويكسلر انه طلب مساعدة روسيا وهيبعتوا لهم طيارة لهنا في خلال دقايق. لكن واضح ان ويكسلر بيكره روسيا اكتر، علشان كده بيقتل الجنود والجنود بيضربوه بالنار. بتحصل مجزرة في المكان والوحيد اللي بيفضل عايش هو كول، فبياخد تليفونه وبيقدر انه يتصل على كاسي وبيعرفها ان الفيروس انتشر والمكان اللي هو فيه بقى خطر جدا. وبيقول لها كمان ان في جنود تبع روسيا في الطريق، علشان كده بيطلب منها تخلي المخابرات تنسف المكان بحيث يقضوا على الفيروس قبل ما الجنود دول يوصلوا وينشروه في العالم. ومرة واحدة بيتقطع الاتصال وما بيلحقش كول يعرفهم مكانه، وبيطلع ان ويكسلر لسه عايش. ولما بيسمع كول بيتكلم عن منظمة جيش ال 12 قرد بيقول له انه يعرفهم وقدر يسرق ملفات مهمة جدا تخصهم من كام سنة، والملفات دي كانت عن اجتماع ليهم سنة 1987 في اليابان. فبيفتكر كول كلام ليلاند ليه قبل كده لما قال له انه قابله في نفس السنة، وقبل ما يعرف اي حاجة عن الاجتماع من ويكسلر بيموت. وبتنجح كاسي انها تتصل عليه تاني علشان يقدروا يحددوا مكانه. في الاتصال ده بيقول لها كول انه هيقابلها بعد اسبوع، وبينبه عليها ما تقولوش اي حاجة من اللي هيحصل، وتخبى عليه تماما انه هيموت علشان ما تأثرش على الاحداث. وللأسف بتوصل الطيارات وهم بيتكلموا وبيتنسف المكان تماما. وبما ان كاسي وارون ساعدوا المخابرات بيعملوا اتفاق معاهم، كاسي وارون ما يتكلموش عن اللي حصل ده نهائي، في مقابل انهم يسيبوهم يروحوا لبيوتهم ويكملوا حياتهم عادي. وبيعدي اسبوع وبتبدأ اصعب مهمة بالنسبة لكاسي، بتحاول تخبي على كل اي حاجة حصلت زي ما طلب منها، وبتعرفه هي وارون ان عملية تروي اتنفذت قبل اسبوع علشان يرجع في الزمن للماضي وتمشي الاحداث زي ما حصل بالظبط. وبتودعه كاسي قبل ما يتنقل للمرة الاخيرة لانها عارفة انه هيموت. بس في سنة 2043 ما بيبقوش عارفين اي حاجة من اللي بيحصل، لان جونز بتقلق وبتقول انهم خسروا اشارة كول، علشان كده بيشغلوا الآلة وبيحاولوا انهم يرجعوه تاني بسرعة. بس للأسف بيحصل عطل في مولد الطاقة، ومرة واحدة بتقف الآلة تماما وما بيقدروش يستخدموها.
علشان كده بتتكلم جونز مع ويتلي وبتكلفه بمهمة، ومهمته دي هي انه يجيب الجزء اللي اتدمر في المولد، وبتكلف رمزي هو كمان انه يخرج معاه في المهمة. ومن كلامها مع رمزي بنعرف انهم رايحين لمنطقة اسمها سبير هيد، ودي تعتبر اخر منطقة متجمع فيها البشر على شكل دولة، وهدفهم الوحيد هناك هو انهم يلاقوا علاج للفيروس، علاج يقدر يعالج الفيروس مهما اتغير وبقى اقوى، واللي بالمناسبة من وجهة نظر جونز مستحيل يحصل. وفعلا بيتحرك ويتلي ورمزي في نفس الليلة، وبيوصلوا تاني يوم للمنطقة اللي اسمها سبير هيد. ومن كلام ويتلي بنعرف ان قائد حرس المنطقة دي هو ابوه، واللي بيتكلم معاه اول ما بيوصل وبيطلب منه انه يقابل الحاكم، فبياخدوا ابوه يقابله، وبنعرف ان الحاكم ده اسمه فوستر. واول ما بيشوفهم فوستر بيعرف ان جونز محتاجة مساعدته، وبيطلع انه ما يعرفش اي حاجة عن اللي هم وصلوا له، لانه بيتصدم لما بيعرف ان جونز نجحت انها تبعت شخص للماضي، بس الغريب انه بيرفض برضه انه يساعدهم، وبياخدهم معاه لمعمل ضخم جدا صنعوه خلال السنين اللي فاتت، وبيقول لهم ان نتائج شغلهم بدأت تظهر، وقدروا فعلا انهم يصنعوا لقاحات لبعض انواع الفيروس، وخلال كام سنة متوقعين انهم يوصلوا للقاح يعالج اي نوع منه. لكن رمزي حاليا ما بيبقاش مهتم اصلا بالفيروس، كل اهتمامه انه يصلح المولد علشان يقدر يرجع صاحبه، ولما بيلاقي فوستر مصمم على رفضه بيسيبه ويمشي. وبالصدفة وهو خارج بيقابل واحدة اسمها إلينا. المفاجأة ان إلينا دي بتطلع كانت مراته من حوالي 5 سنين، وفكرته مات اصلا بسبب الفيروس او الهمج قتلوه. المفاجأة الاكبر ان رمزي بيطلع ليه ابن ما يعرفش عنه حاجة، فبتاخده إلينا يقابله وبتعرفه ان اسمه سام. الغريب اننا لما بنرجع للماضي بنشوف كل لسه عايش تحت الانقاض بعد احداث عملية تروي، بس بيبقى مصاب في رجليه ومش قادر يتحرك نهائي، ولحسن حظه بيسمع اشخاص بيتكلموا قريب من المكان، فبينادى عليهم وبيطلب منهم يساعدوه ويخرجوه من مكانه. خلال الوقت ده جونز بتبقى شغالة برضه على تصليح المولد، وبتجرب مرة تانية انها تشغل الآلة وترجع كل زمنه، بس للأسف المرة دي المولد بينفجر وبيتدمر تماما. ولسوء حظ كول ان اللي حصل ده بيأثر عليه برضه. وبعد دمار المولد بالكامل جونز بتروح بنفسها تقابل فوستر، وبيقعدوا يتكلموا، وفوستر بيقول لها انه عارف هي عاوزة ايه بالظبط، وبيقول لها نفس اللي قاله لجنودها انه مش هيقدر يساعدهم. لكن جونز بتقول له انها جاية لطلب تاني تماما، وبتصدمه لما بتعرفه انها عاوزة المولد بتاعه بالكامل. طبعا فوستر ما كانش موافق اصلا انه يديها مجرد جزء صغير، فاكيد انه يديها المولد بالكامل دي حاجة مستحيلة نهائي، وبيقول لها انه مش مقتنع ولا مصدق اللي هي بتعمله، وبيقول كمان ان امل البشرية الوحيد هو اختراع لقاح للفيروس. فبتخرج جونز ظرف من معاها وبتديهوله، وده بيبقى فيه صور لفوستر ومراته اللي ماتت من زمان، بتقدم زي اثبات ليه انها قدرت فعلا ترجع للماضي. ساعتها بتطلب منه انهم يتكلموا في اي مكان على انفراد، فبيوافق فوستر بعد ما شاف الصور، وبيدخلوا لمكتبه. هناك جونز بتقول له انه يقدر ينقذ مراته اللي ماتت مجرد بس يساعدها تغير الماضي ويمنعوا انتشار الفيروس. لكن فوستر بعد تفكير كتير بيحرق الصور قدامها، ومن كلامه بنفهم ان جونز كان عندها بنت وماتت هي كمان، لانه بيقول لها ان الماضي خلاص حصل وما يقدروش يغيروه. وفي سنة 2015 بنشوف كاسي في الشيشان بعد اللي حصل، وده لانها بتبقى خايفة ان الفيروس ما يكونش اتدمر، وبرضه بتبقى عاوزة تعرف اذا كان كل لسه عايش ولا لا، لان الجيش لما دور في المنطقة بعدها ملقاش جثته تماما. في نفس الوقت بنشوف الاشخاص اللي اتكلموا مع كول بيساعدوه انه يخرج، وبتوصل كاسي لنفس المكان اللي المفروض كول خارج منه، بس الغريب انها بتشوف المكان فاضي قدامها تماما، معنى كده ان محاولات جونز نقلت كل زمن مختلف عن اللي كان فيه. لكن كاسي بتتصل على ارون وبتقوله انه كول اختفى زي ما قال لهم، وبيفهموا انه نجح في منع انتشار الفيروس وغير المستقبل، بس ده ما حصلش فعلا، وكل مجرد اتنقل لزمن تاني. حتى هو لما بيسأل اللي خرجوه بيعرف ان الفيروس انتشر، وبيعرف كمان انه اتنقل سنتين وحاليا هو في سنة 2017. فبينزل كل اقرب قرية وبيحاول يفهم الفيروس انتشر ازاي وامتى، وبالصدفة بيشوف كاسي وهي بتتكلم في الاخبار، وبيعرف انها المسؤولة حاليا وموجودة في مركز مكافحة الامراض، فبيروح للقوات المسؤولة عن تأمين حدود البلد، وبيفضل يقول لهم ان عنده مناعة وعاوز يقابل الدكتورة كاسي.
وفعلا بتنجح خطته وبيسمح له الجنود انه يعدي، وبياخدوا له عربيه يقابل واحده من الجيش الامريكي واللي بتعرفه ان في توصيات مخصوص بنقله اول ما يظهر. وفعلا بعد كام ساعه بيوصلوا لمركز مكافحه الامراض. هناك كول بيقابل كاسي وبتبدا تشرح له اللي حصل، وبتقول له انها الفتره فكرته منع انتشار الفيروس واختفى للابد، بس للاسف بعد ايام قليله اكتشفت ان الفيروس لسه موجود وانتشر. فبيقول لها كول ان اكيد في عطل في الآلة في المستقبل، والعطل ده هو اللي تسبب في نقله لسنة 2017. وبيلاحظ كول ان كاسي مريضة بالفيروس وكمان في المرحلة الأخيرة، وقبل ما تموت بتدي لكول ورقة فيها عنوان وبتقول له يدور على العنوان ده علشان يلاقي الإجابات اللي محتاجها. وللأسف الفيروس بيسيطر عليها تماما وبتموت. أما في سنة 2043 جونز بتكون عاملة اجتماع لكل المسؤولين وبتحاول تقنعهم ان فوستر بيضحك على كل اللي حواليه، وانه مستحيل يقدر يوصل لعلاج والفيروس ده هيفضل يقتل فيهم. كل ده علشان يوافقوا على اللي هي ناوية تعمله، واللي هو انها تسيطر على المولد اللي في سبير هيد بالقوة. من الاخر بتقنعهم انهم يعملوا انقلاب على فوستر ويسيطروا على المنطقة بالقوة مهما كانت الخسائر. طبعا رمزي اول ما بيسمع كلامها ده بيروح تاني يوم لإلينا بيحذرها وبيحاول يقنعها برضه ان فوستر كان بيكذب عليهم، لكن إلينا بتقوله انها شافت النتائج بنفسها، وبتقوله انها تقدر توريه النتائج هو كمان وتقنعه. فبيروحوا للمعمل مع بعض وبيدوروا على النتائج هناك. المشكلة ان فوستر بيدخل عليهم هو وجنوده، وطبعا اول حاجة بيشك فيها ان جونز هي اللي بعت رمزي. في نفس الوقت جونز ورجالتها بيبدأوا تنفيذ الخطة، وبيروح ويتلي يتكلم مع أبوه قائد الحرس وبيقدر يقنعه فعلا إنه يقف في صفهم ويخون فوستر. وفي المعمل فوستر بيلاقي جندي بيقوله إن جونز جاية تقابله، فبيروح فوستر يقابلها في مكتبه وبيسألها هي بتخطط لإيه بالظبط. الصدمة إن جونز من غير تفاهم بتطلع مسدس وبتقتله، ما بتديلوش فرصة حتى تتكلم معاه تاني أو تقنعه. وبيبدأ ويتلي بمساعدة أبوه إنهم يسيطروا على المكان بالكامل، وبعد دقايق بيكونوا قتلوا كل اللي ليهم ولاء لفوستر. حتى الدكاترة والعلماء اللي في المعامل بيقتلوهم من غير سبب. وخلال العملية دي أبو ويتلي بيموت وسط ضرب النار، لكن جونز بتنجح في خطتها وبتوصل للمولد وعلى طول بتنقله من سبير هيد للمخبأ اللي فيه الآلة. في الوقت ده رمزي بيكون قدر يهرب هو وإلينا وابنهم، وبرضه إلينا بتبقى مصممة إن فوستر قدر يوصل للعلاج، وبتقوله إنها شافت النتيجة بنفسها واتأكدت منها أكتر من مرة. الكارثة بقى إننا بنشوف نتائج العلاج دي مع جونز، وفعلا بيطلع إن إلينا كان عندها حق في كل كلامها. فوستر وعلمائه قدروا إنهم يوصلوا لعلاج بيقضي على أي نوع من الفيروس، وعلشان جونز تخفي الحقيقة بتحرق النتائج دي تماما. وواضح إن حبها لبنتها اللي ماتت مخليها مقتنعة بفكرتها أكتر. وبعد ما ركبوا المولد الجديد بتشغل جونز الآلة تاني، وبتبدأ تنقل كول اللي قاعد جنب جثة كاسي ومش عارف يتصرف ازاي، واللي لما بيرجع بيعرفها انه شاف انتشار الفيروس بنفسه، شاف نهاية العالم والبشرية وهي بتنقرض. وبعد شوية بيجي رمزي يتكلم معاه وبيقوله على اللي جونز عملته، وبيعرفه برضه انه قابل إلينا وطلع عنده ابن، وبيأكد له ان فوستر كان قادر يوصل لعلاج اخيرا. طبعا ظهور ابن رمزي بيخليه يعيد حساباته، وكمان موت كاسي بيخلي كول عاوز يرجع تاني وينقذها. وبكده الاخين بيختلفوا في هدفهم لأول مرة. رمزي بقى عاوز الواقع يفضل زي ما هو علشان يخليه مع ابنه، اما كول عاوز يمنع انتشار الفيروس وينقذ كاسي مهما كان التمن، حتى لو كان التمن ده ان ابن رمزي يختفي. فبيتعصب رمزي وبيضربه وبيسيب المكان ويمشي. وللأسف في نفس الليلة بيقرر رمزي يتصرف بنفسه، لأننا بنشوفه بيسرق حقن المادة الغريبة اللي بتستخدمها جونز على كول، ودي اللي بتسمح له انه يتنقل في الزمن من غير ما يموت. لا وكمان بيغرق كل أبحاثهم وشغلهم بالبنزين وبيولع فيه. وبنروح لسنة 2015 وكاسي وارون بيتكلموا مع بعض، وفي الوقت ده ما بيبقوش لسه عارفين حقيقة اللي حصل، لأنهم بيتصدموا لما بيلاقوا كول داخل عليهم المكان. ساعتها بيفهموا ان العالم لسه في خطر والفيروس ممكن ينتشر، فبيقعدوا يتكلموا مع كول وبيحاولوا يفهموا اللي حصل. وبعد شوية تفكير ما بيلاقوش قدامهم غير انهم يلاقوا اصل الفيروس. علشان كده بيقرر كول انه يرجع للبداية تماما سنة 1987 للاجتماع اللي ويكسلر قال له عليه. لكن واضح ان الاحداث الاخيرة دي اثرت على ارون، لانه بيبقى مرعوب وبيطلب من كول يبعد عنهم، وبيقول له ان غالبا كده مفيش اي طريقة يوقفوا بيها اللي هيحصل، وبيقرر ما يساعدوش تاني وبيسيب المكان ويمشي.
ساعتها كول بيرجع تاني لزمنه وبيعرف جونز بخطته، واللي هي انه عاوز يتنقل لنفس السنة اللي ويكسلر قاله عليها قبل ما يموت. لكن جونز بتصدمه لما بتعرفه اللي رمزي عمله، وكل ما بيبقاش مصدق ان صاحبه ممكن يدمر شغلهم طول السنين اللي فاتت. ومن الصدمة دي تعبه بيزيد وللأسف بيغمى عليه. في الوقت ده بنشوف رمزي داخل لواحد من المخيمات، والمخيم ده بيبقى عبارة عن كل الناس اللي فضلوا عايشين من سبير هيد، واللي من ضمنهم إلينا وابن رمزي اللي اسمه سام. وبيتكلم رمزي مع إلينا وبيطمنها ان كل خلاص كده مش هيقدر يتنقل تاني، لانه سرق المادة اللي لازم يتحقن بيها قبل ما يدخل للآلة. وبيقول لها انه مش هيسمح لأي حد يغير زمانهم او يأذي ابنهم. ومرة واحدة وهم بيتكلموا بيجيلهم انذار ان في حد بيقرب منهم، ومن كلام رمزي لما بيشوفهم بنعرف انهم قبيلة اسمهم البنات، من اقوى القبائل الموجودة حاليا واخطرهم. ولحسن حظ رمزي واللي معاه انهم بيبقوا مجرد معديين من قدامهم. الغريب بقى ان رمزي بيشوف على عربياتهم علامة جيش ال 12 قرد. وفي المخبأ جونز بتروح تتكلم مع ويتلي، وبتكلفه بمهمة انه يلاقي رمزي ويرجع الحقن اللي سرقها، لكنها برضه بتنبه عليه انه ما يقتلوش، لانهم لو قتلوه كل مستحيل يتعاون معاهم تاني. فبيجهز ويتلي فرقته وبيخرج يدور على رمزي. في اللحظة دي رمزي بيكون رايح يتكلم مع قبيلة البنات، وبيقول لهم انه مجرد عاوز يعرف معنى الرمز بتاعهم، وده طبعا لانه سمع كول بيتكلم عنه اكتر من مرة، وعارف انه ليه علاقة بانتشار الفيروس. فبتخرج قائدة القبيلة دي تتكلم معاه. المفاجأة اللي مش مفهومة بقى ان القائدة دي بتكون جينيفر، واللي بتسمح لرمزي انه يقعد يتكلم معاها، وبتفضل تقول له كلام مش مفهوم نهائي. بتقول له يوقف كول عن اللي هو بيعمله واللي هو كمان هيعمله، وان الحل الوحيد لمنع انتشار الفيروس قتل الشاهد. رمزي عمال يسمع كلامها ومش فاهم منها اي حاجة، وقبل ما يسيبها ويمشي بتديله سلسلة وبتقول له يحافظ عليها لانه هيحتاجها بعدين. الاغرب انها بتقول له كمان ان في حاجة هتحصل النهاردة، حاجة هتغير له كل افكاره وهتغيره هو شخصيا. وفعلا بيكون عندها حق، لاننا بنشوف ويتلي وجنوده وصلوا للمخيم بتاع رمزي، وبيبداوا يفتشوا في كل مكان علشان يلاقوا رمزي او الحقن اللي سرقها. وده بيعصب الناس اللي موجودين وبيبقوا عاوزين يوقفوهم، وللاسف بسبب غباء واحد من الجنود بيقتل إلينا بالغلط. وقبل ما تحصل مجزرة ويتلي بيمسك الجندي ده ويقتله كنوع من الاعتذار ليهم انه اتصرف من غير اوامره. بس كده على حسب كلام جينيفر الكارثة خلاص حصلت، لان لما رمزي بيرجع وبيشوف جثة إلينا بيتغير فعلا. وبعد ما دفنها بيتكلم مع ابنهم سام، وبيقول له انه مضطر يبعد عنه فترة مؤقتا، وبيوعده انه هيتصرف بنفسه وهيحافظ على وعده لأمه. معنى كده ان رمزي هيبدأ يتحرك ضد صاحبه كول. وبعد كام ساعة بيتفاجئ ويتلي ان رمزي بيقرب من مخبأهم وبيسلم نفسه، ولان معاه الحقن اللي محتاجينها بيسمح له يدخل. لكن مرة واحدة رمزي بيهاجمهم وبيخلص عليهم، ولانه عرف اللي ويتلي عمله بيسيبه عايش، وبيستخدم كلمة السر وبيقفل كل أنظمة الأمان اللي في المخبأ، وبينجح انه يسبب فوضى في المكان علشان يقدر يتحرك براحته. طبعا جونز لما بتحس انهم في خطر بتقرر تفوق كول وتجرب تنقله لسنة 1987 زي ما طلب منها قبل كده، على الرغم من ان حالته الصحية بتبقى متدهورة تماما، وبتبدأ تجهز الآلة علشان تنقله على طول. لكن رمزي بيدخل عليهم الأوضة وبيضرب كل اللي معاها بالنار، وبيخرج متفجرات من معاه يزرعها على الآلة. وبتدخل ماكسي تتكلم معاه هي كمان وتحاول تهديه، لكن رمزي بيبقى مصمم تماما على اللي هو بيعمله، وبيضرب ماكس بالنار لانها بتحاول تقتله. واول ما بيسمع كل اللي بيحصل بيجري على الآلة. ولحسن حظهم ان جونز بتقدر تشيل القنبله وتخرج، وبتقفل الاوضه على رمزي بحيث ما يقدرش يهرب. الكارثه انها بتخلي رمزي يعمل حاجه مش متوقعه، بيخرج واحده من الحقن بتاعتها وبيحقن نفسه بيها. ولما بيوصل كول بيشوف اللي بيحصل وبيلاقي ماكس بتموت قدامه، ورمزي بيهدد العالم اللي جوه الاوضه انه هيقتله لو ما نقلوش للماضي. فبيضطر العالم ده انه يوافق وبيشغل الآلة فعلا وبينقله. المشكلة ان احداثيات الآلة جونز كانت ظبطاها على سنة 1987، نفس السنة اللي كول كان هيرجع لها برضه. ولانهم لازم يتصرفوا بسرعة جونز بتحقن كول وبتجهزه، بس قبل ما يدخل للآلة بتقوله ان دي اخر فرصة ليه. معنى كده ان كول خلاص هيموت مش هيرجع لزمنه تاني. وبيتنقل رمزي لليابان سنة 1987 فعلا، وبعدها بدقايق بيحصلوا كول هو كمان نفس السنة، واللي بيبدأ يدور عليه علشان يوقف اللي هو عاوز يعمله.
في الزمن ده بنشوف ليلاند وهو لسه شباب جوه حانة، بيبقى في نفس الاجتماع اللي ويكسلر اتكلم عنه مع عصابات الياكوزا، واللي بيعرضوا عليه الهيكل العظمي اللي جواه مصدر الفيروس، وبيطلبوا في الهيكل ده $500,000. وبما ان ليلاند رجل اعمال ما بيشوفش ان ليه اهمية ولا قيمة، علشان كده بيرفض الصفقة تماما وبيقوم يروح على الحمام. المفاجأة ان كول بيكون وصل لنفس المكان وشايفه، وبيستغل الفرصة وهو داخل للحمام وبيهاجمه، وبيفضل يسأله عن منظمة جيش ال 12 قرد اللي هينشروا الفيروس. المشكلة بقى ان ليلاند بيفهم من كلامه ان الهيكل العظمي ده جواه فيروس. ساعتها الموضوع بيشد انتباهه وبيهتم بيه اكتر. معنى كده ان كول وجونز ولعبهم في الزمن هو اللي سبب الكارثة. ومرة واحدة بيوصل رمزي هو كمان وبيهاجم كول، وبيتخانقوا هما الاتنين في الحانة وسط اجتماع الياكوزا. وللأسف بيقدر رمزي انه يضرب صاحبه بسكينة ويوقعه على الارض. وبعد ما كان ليلاند لغى الصفقة بيرجع يشتري الهيكل تاني. وبما ان رمزي انقذ حياته بيأمر رجالته انهم يسيبوه يمشي، اما كول بيأمرهم انهم يقتلوه. لكن الشرطة اليابانية بتقبض على رمزي بعد كام يوم بسبب ضربه الكل بالسكينة. ولان مفيش اي بيانات ليه في الزمن ده، المحامي ما بيقدرش يساعده، وبيتحكم على رمزي بالسجن لمدة 8 سنين. خلال الفترة دي بيجيله رسائل كتير جدا من منظمة جيش ال 12 قرد، واللي بيقولوا له انهم عارفين حقيقته واهميته. وبنعرف ان اللي بتكتب له الرسائل دي اسمها اوليفيا، نفس اللي كانت خاطفة كاسي وخدرتها. ودي بتقول لرمزي انهم للاسف مش هيقدروا يخرجوه من السجن، بس بتوعده انه اول ما يخرج هيكونوا في انتظاره وحياته هتتغير تماما. واخيرا بتعدي فترة سجنه وبيجي الوقت اللي هيخرج فيه، وفعلا جنود المنظمة بيستقبلوه في مقرهم. ولما بيسلم عليه الشخص العجوز بيبقى معاه نفس السلسلة اللي جينيفر ادتها له، واللي بتاخدهم اوليفيا هما الاتنين، وبيبدأوا ينفذوا طقوس معينة بتقرب السلسلتين من بعض وبتتسبب في تناقض زمني. وبعد اللي حصل ده بيتغير لون النبات من اللون الاخضر للون الاحمر، نفس كلام اوليفيا عن الغابة الحمراء الكاسي. ولما بتنتهي الطقوس دي اوليفيا بتتكلم مع رمزي، وبنفهم من كلامها ان رمزي هو الشاهد. غالبا معنى اسم الشاهد ده انه شاهد على نهاية العالم، عارف كل الاحداث والخطوات اللي هتوصلهم للكارثة والنهاية. وفعلا رمزي بيبدأ يتحرك لتحقيق هدف واحد بس، هدف نشر الفيروس في العالم وتحويله للمستقبل اللي كان عايش فيه. وبسبب حقن جونز شكله وعمره بيفضل زي ما هو طول السنين دي كلها، وبتتكرر نفس الاحداث اللي شفناها مع كول من بداية المسلسل. قبض ليلاند عليه لما حاول يقتله، والتناقض الزمني اللي عمله بالساعتين، وتفعيل نظام الاحتراق الكبير وحرق الفيروس في الغرفة الليلية. كل ده ورمزي بيتفرج وبيمشي الاحداث زي ما هو عايز. بس المفاجأة ان بيبقى لسه في امل وسط كل اللي بيحصل. وعلشان نفهم ازاي بنرجع لليوم اللي احنا فاكرين ان كول مات فيه. وقتها بنشوف جونز وهي عارفة ان حالته خطر وغالبا بيموت، علشان كده قررت تنقله لمرة اخيرة لسنة 2015، على الرغم من انها عارفة ان حالته ما تسمحلوش بكده، بس خلاص هو كده كده بيموت. وفعلا بتنجح انها تنقل كول ساعتها قبل ما الحارس يموته بثواني. وبتتفاجئ بيه كاسي وهي داخلة لشقتها مرمي على الارض وغرقان في دمه، وبيقول لها انه عرف دلوقتي ليه ما كانوش قادرين يمنعوا انتشار الفيروس، وعرف كمان مين هو الشاهد اللي بيحرك المنظمة. طبعا بيبقى قصده على صاحبه رمزي اللي كان بيحكي له كل حاجة، واللي دلوقتي بيستخدم المعلومات دي كلها وبيتحرك ضدهم. ولان كاسي مش عارفه تنقذه ازاي، بتقرر تروح تقابل جونز، واللي بتكون في الزمن ده لسه شباب وما تعرفش اي حاجه عن اللي بيحصل. علشان كده برضه بترفض انها تساعد كاسي، فبتضطر كاسي انها تهددها بمسدس وتدخل تتكلم معاها، وبتوريها تحاليل لدم كول وجزيئاته اللي بتتحرك. وبيطلع ان جونز شغال على الماده اللي بيتحقن بيها دلوقت، بس لسه ما وصلتش في الزمن ده لنتيجه اكيده. وده بيخليها تصدق كلام كاسي وتوافق انها تساعدها. فبيرجعوا مع بعض هما الاتنين بسرعة للمكان اللي فيه كول، واللي بيكون معاه ارون جاي يشوفهم وصلوا لايه بالظبط. وبيطلع ان الورقة اللي كاسي ادتها لكول سنة 2017 قبل ما تموت كان فيها عنوان جونز، لانها مرت بنفس الاحداث دي وكانت عارفة اللي هيحصل. وعلى طول بتبدأ جونز انها تكشف على كول، وبعد ما اتأكدت من نتائج التحاليل اللي عملتها له بتتكلم مع كاسي وبتعرفها ان كول قدامه كام ساعة بالكتير وهيموت. لكن برضه بتفاجئها لما بتقول لها ان في حل ممكن ينقذه، والحل ده هو انهم يلاقوا نسخة كول في الزمن اللي هم فيه، وياخدوا عينة من دمه وجيناته ويحقنوا بيها نسخة كول اللي من المستقبل. ساعتها هيعملوا تناقض زمني يوقف تأثير الزمن عليه، يعني كول هيرجع زي الاول تماما كأنه ما اتنقلش في الزمن ولا مرة.
المشكلة اننا بنشوف ارون بره المكان بيتصل على اوليفيا، لا وكمان بيروح يقابلها تاني يوم وبيتكلم معاها، وبيطلع ان المنظمة وصلوا له واتفقوا معاه على حاجة معينة يسلمهم كول ويساعدهم في اللي هم بيعملوه في مقابل انهم يحموه هو وكاسي، وكمان بعد انتشار الفيروس هيدوهم لقاح علشان ما يموتوش. في نفس الوقت كاسي وجونز بيكونوا بدأوا يتحركوا، وبنعرف ان كاسي قدرت تحدد مكان نسخة كول في زمانهم، ومن كلامهم مع بعض بنعرف ان جونز في بداية حملها اكيد دي بنتها اللي ماتت في المستقبل بسبب الفيروس. وبعد كام ساعة بيوصلوا للمكان اللي هم حددوه، هناك بيلاقوا كول لسه طفل صغير عنده حوالي 10 سنين، فبيدخلوا يتكلموا مع ابوه وبيحاولوا يفهموا اللي بيحصل، لكن من غير تفاهم اول ما بيسمع ابوه كلامهم بيرفع عليهم بندقيته وبيهددهم ان لو حد قرب من ابنه او المكان ده تاني هيقتله. فبتحاول معاه كاسي وبتقول له كل حاجة حرفيا. الغريب انها اول ما بيتكلموا عن جيش ال 12 قرد بتشد انتباهه، وبيطلع ان مراته اللي اسمها ماريون قبل ما تختفي قالت له حاجة عنهم ونبهت عليه انه لازم يحمي ابنهم لانه مهم جدا. فبتطلب منه كاسي يرجع معاهم ويشوف ابنه مرة واحدة، وساعتها يقرر اذا كان عاوز يساعدهم ولا لا. فبيوافق اخيرا وبيروح معاهم للمكان اللي فيه ابنه، واول ما بيشوفه بيحس على طول انه ابنه فعلا، علشان كده بيوافق انه يساعدهم وينقذ حياته. فبتروح كاسي تسحب عينة دم من نسخته زي ما خططوا، لكن مرة واحدة بتلاحظ ان جنود المنظمة وصلوا لهم، فبيدي كل مسدسه لابوه وبيقول لهم يهربوا، بس للاسف وابوه خارج بيلاقي جنود المنظمة في وشه، فبيحاول يعطلهم على قد ما يقدر على ما كاسي واللي معاها يهربوا. وللاسف بتبقى هي دي اللحظة اللي ابو كول بيتقتل فيها، وده بيحصل على ايد الشخص العجوز اللي بيطاردهم دايما. ولما بيدخل الشخص العجوز ده يدور على كول بيلاقيه قدامه، ومرة واحدة كول بيحقن نفسه بعينة دم نسخته، وبيبدأ التناقض الزمني وبيتدمر المكان بكل اللي فيه. وزي ما جونز توقعت كاسي بتلاقي كول رجع لطبيعته، ومش واضح لسه الانفجار ده قتل الشخص العجوز ولا لا. وبيطلع ان كاسي كانت شاكه ان ارون بيخونهم، لانها بتقول لكول ان اكيد هو اللي عرف المنظمه مكانهم. تاني يوم بيودعوا جونز وكول بيقول لها انه مش هيقدر يعرفها معلومات اكتر من كده بحيث ما يغيرش الاحداث ويأثر على كل اللي هيحصل في المستقبل. وبعد موت ابوه بيضطروا يسيبوا نسخته الصغيره دي في مكان امان، والمكان ده بيبقى دار رعايه كويسه بتهتم بالايتام. في المكان ده بنشوف بدايه تعرفه على رمزي صاحب عمره، بيكونوا اطفال لسه ما يعرفوش المستقبل مخبلهم ايه. وبنروح لسنة 2043 وجونز مستنية أي حاجة تحصل، وبالصدفة بتلاحظ إن في نبات لونه أحمر بدأ يظهر على الآلة، بس ما بتبقاش عارفة إيه مصدره أو حتى السبب في ظهوره. وبعد كام ساعة من تحليل النبات ده بيكتشفوا إنه من زمن مختلف، ومرة واحدة وهم بيتكلموا بيشتغل جهاز الإنذار في المخبأ، فبيجروا على بره وبيلاقوا ويتلي داخل للمكان مرعوب، وبيقول لهم إن اللي قتلوا فرقته في الطريق ليهم. وبنشوف اللي بيتكلم عنهم دول بره المخبأ شكلهم غريب جدا، الأغرب إن ديكن بيكون معاهم هو كمان، وواضح إن في اتفاق ما بينهم إنه يدخلهم للمخبأ ويوصلهم للآلة. وفي سنة 2015 بعد ما كول عرف ان ارون خانهم بيمسكه وبيحقق معاه، فبيقول لهم ارون على اوليفيا اللي كان بيكلمها، وبيعرفهم ان في واحدة مهمة جدا بتساعدهم، والست دي تبقى المسؤولة عن شركة ماركريدج في الزمن اللي هم فيه. وبيقدر وهم بيتكلموا انه يحرر نفسه ويهجم على كول، بس لسوء حظه ان كول بيجري وراه وبيمسكه، وبتحصل حريقة في الأوضة اللي هم فيها وارون ما بيقدرش يخرج، وللأسف ما بيقدروش ينقذوه وبيضطروا انهم يهربوا من المكان. وبعد موت ارون بيروحوا هما الاتنين يقعدوا في مطعم، وبتتفاجئ كاسي لما بتعمل بحث عن شركة ماركريدج لانها بتلاقي ان جينيفر هي اللي مسكت الشركة بعد كام شهر من موت ابوها. فبيروحوا هما الاتنين على طول لمقر شركة ماركريدج، هناك بيقابلوا جينيفر وسط كل الصحفيين اللي بيحاولوا يتكلموا معاها، واول ما بتشوف كول وكاسي بتطلع تتكلم معاهم في مكتبها، وواضح من كلامها انها ما اتغيرتش تماما ولسه مجنونة زي ما هي، بس كالعادة بتوافق انها تساعد كول. وبتعرفهم ان في مستثمر ظهر فجأة اسمه ايسان بيمولهم بفلوس كتير جدا، فبيبحثوا عن ايسان ده وبيعرفوا ان هو رمزي. واخر حاجة بتقول لهم جينيفر انه شغال على مشروع مهم جدا وبتعرفهم مكانه، فبيشكرها كل انها ساعدتهم وبيسيبوها ويمشوا. المشكلة انهم اول ما بيخرجوا جينيفر بتتصل على اوليفيا وبتقول لها انها عرفتهم كل حاجة زي ما طلبت منها، وبتسأل كاسي كول وهم خارجين اذا كان يعرف اي حاجة عن المشروع اللي رمزي مهتم بيه،
فبيقول لها كول ان المشروع ده هو بداية الآلة الزمنية اللي بيتنقل بيها، واكيد رمزي مهتم بالمشروع ده لانه عاوز يدمره اصلا بحيث يحمي ابنه والمستقبل اللي العالم بيوصل له. في المستقبل بقى بنشوف ديكن مع واحد من علماء سبير هيد واللي بيساعدهم في خطتهم لانه عاوز ينتقم من جونز، وده عن طريق انه قدر يسيطر على نوع من الطيور وهيخليه يطير لاتجاه ترددات المولد اللي في المخبأ بحيث الطيور دي تقفل فتحات التهوية ويسبب لهم مشاكل. وعلى طول بتبدأ الخطة وبيفتحوا للطيور تخرج، وزي ما قال لهم بالظبط الطيور بتقفل فتحات التهوية وخلال ثواني بتسبب مشكلة والمولد درجة حرارته بتعلى جدا، وده بيؤدي انه يفصل وكل أنظمة الأمان اللي في المخبأ تطفي. وزي المرة اللي فاتت ديكن بيقول لهم على مكان الأنفاق السرية، وبتبدأ الحرب ما بين الطرفين، وطبعا فريق جونز بيخسرها بكل سهولة. في اللحظة دي بنشوف جونز بتجهز متفجرات وبتقول للي معاها ان تفجير الآلة هو الحل الوحيد، وفعلا لما بيوصل ديكن واللي معاه للآلة بيلاقوا جونز واقفة قدامهم وبتبقى زرعة المتفجرات اللي معاها على الآلة بالكامل. لكن في آخر لحظة جونز بتحس انها كانت غلط طول الفترة اللي فاتت، علشان كده بتعرض عليهم اتفاق تسلمهم الآلة حالا من غير ما تفجرها، في مقابل انهم يسيبوا الناس اللي عايشين في المكان يهربوا. فبيوافق قائد الاشخاص اللي شكلهم غريب ده على اتفاقها. وبنرجع لكل وكاسي سنة 2015 بعد ما وصلوا للمكان اللي قالت لهم عليه جينيفر، وده بيبقى نفس المخبأ اللي كان عايش فيه كول في المستقبل، بس حاليا هو لسه سليم بس مش متدمر. في نفس الوقت رمزي بيكون جوه المكان برضه، زي ما تكون اوليفيا مخططه لكل اللي بيحصل وعارفه نتيجته، ومن خلال الانفاق السريه بيقدر كل انه يدخل مع كاسي، وبينفصلوا يدوروا هما الاتنين عن الآلة بحيث يوصلوا لها اسرع، وبعد دقايق بيقدر كل انه يوصل لها الاول. وطبعا اول ما بيشوف رمزي بيرفع عليه مسدسه وبيهدده انه هيقتله لانه عارف انه لو سابه عايش هيدمر الآلة والمستقبل. الغريب ان رمزي بيطلع اصلا ما كانش هيفجر الآلة، وبيطلع انه كان عاوز يرجع تاني للمستقبل علشان يكون مع ابنه، وبيعتذر لكول على اللي هو عمله ولانه كان فاكر انه قتله. وفي الوقت اللي كول قرب فيه يقتنع بكلامه بتدخل كاسي للأوضة، وبسبب كل اللي بيحصل بتبقى كارهة رمزي تماما، وبيستغرب رمزي انها مفكرة الشاهد اللي بيتحكم في المنظمة. المفاجأة ان رمزي بيقول لهم ان مش هو الشاهد اصلا، لكن كاسي مش بتصدقه وبتضربه بالنار، وبرضه الحارس بتاعه بيضربها بالنار هي كمان، بس اصابة كاسي بتبقى خطيرة جدا وبتكون على وشك انها تموت. فبيديله رمزي الحقن اللي معاه وبيقول له يبعتها لجونز، ولان ده الحل الوحيد قدامهم بيضطر كل انه يوافق، وعلى طول بيحقنها بالمادة دي وبيحطها جوه الآلة وبيبعتها للمستقبل فعلا لسنة 2043. بعدها رمزي بيودعه وبيطلب منه يهتم بابنه لما يرجع لزمانهم، وبسبب كل اللي هو عمله بيسيبه كل مكانه يموت وبيمشي. وفي مقر المنظمة بنشوف واحد داخل يتكلم مع أوليفيا وبيقول لها إن ال 12 قرد جاهزين لتنفيذ الخطة. المفاجأة إن ال 12 قرد دول بيطلعوا مجرد أطفال صغيرين، واللي بتقول عنهم أوليفيا إنهم هيبقوا جاهزين كمان 28 سنة. وبيطلع إن الأشخاص اللي هاجموا مخبأ جونز هم دول ال 12 قرد، واللي قدروا إنهم ياخدوا منها المفجر ويسيطروا على المكان. وبيسأل الشخص ده أوليفيا إذا كانت متأكدة من خطتها، فبتقول له أوليفيا إن كل حاجة مشيت زي ما خططوا بالظبط. وبيطلع إن كان من ضمن الخطة إن كول هيسيب رمزي يموت، وبتقول إن كده دورة العالم اكتملت، يعني خلاص مفيش أي حاجة ممكن تأثر تاني على الأحداث. لكن المفاجأة إن كول بيقرر يغير كل حاجة في آخر لحظة، لأنه بيرجع تاني للرمز اللي بيعتبره زي أخوه وبينقذه، ومهما كان اللي حصل ما بينهم قبل كده بيسامحه. وفي المستقبل سنة 2043 بيتفاجئوا برضه بظهور كاسي قدامهم على الآلة. في نفس الوقت سنة 2015 بنشوف جينيفر بتركب طيارة، وبنعرف ان كل الشنط اللي معاها دي جواها الفيروس، ومهمة جينيفر الأخيرة هي نشره في جميع أنحاء العالم. وأكيد في الموسم الجاي هنعرف ايه اللي هيحصل بالظبط، هل تغيير كل الأحداث وإنقاذه الرمز هيأثر فعلا، ولا جينيفر هتنجح انها تنشر الفيروس وتدمر العالم، وايه هي مهمة الأشخاص المعروفين بال 12 قرد في المستقبل، ومين هو الشاهد اللي بيتحكم في المنظمة كلها، هل ممكن يطلع واحد فعلا من الأبطال اللي نعرفهم حاليا؟ كل الأسئلة دي أكيد هنعرف إجاباتها في المواسم الجاية، ويا رب أكون قدرت ألخص لكم أحداث المسلسل بطريقة مفهومة وسهلة. ودي كانت نهاية فيديو النهاردة ونهاية الموسم الأول. ما تنسوش لو الفيديو ده عجبكم تدعمونا بلايك وكومنت علشان نكمل باقي المواسم بسرعة. وبس كده، كالعادة كان معاكم شعيب، سلام.